السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ المهم بغيت نشارك معكم شي حويجات شريتهم، شي شريتو جديد وشي شريتو قديم. المهم هادشي كامل المهم طلع لي ب100 درهم، 2400 هادشي. المهم كاين هاد الكريسي زوين حتى هو كيتفصل، ها هما رجيلات جوج راكبين، وها هما غنديروا ليه هاد الرجلين. ها هما اللي باغي زعما يفصلوا راه يتفصل، واللي باغي يخليه هكا كيخليه، اللي ما عندوش اتساع راه يديرو. المهم زوين الشكل ديالو والمنظر ديالو. هدايا شريناه ب20 درهم هاد الكريسي. وكاين شكل اخر كيدير حتى هو كيدير 1800، هو شكل كبير، شي ديكور ديالو زوين، يليق زعما الحمام ولا تجلسوا فيه في كوزينه ولا شي حاجة. ها هو زوين الشكل ديالو ب20 درهم، راه زوين حاجة. وكاين واحد اخر شكل اخر كيدير 15 درهم، صغر منه شوية. وهنايا عندنا هذه ديال الرجلين، فيها جوج وجه بحال هكايا. كاين هذا الشكل، وهذه 20 ب10 دراهم. ها هي زوينة وفيها سالو منها وتعلقوها باش تبقى زوينة. هاد الخشب ديالها ما يخسر ما والو. ها هي دايرين لها هادي متعلق. ها هي عندنا هاد البزيطيم زوين الشكل ديالو، ها هو نحلو تشوفوا كيفاش داير من الداخل، شتي كي داير زوين. وفيه هاد الجهة اللي باغي يدير بحال ديروا فيها شي وريقات لاكارات ديرزو معكم هنايا ولا. المهم فيه هاد الشكيلات زوينين، فيه بزاف هاد ها شتي. وفيه هاد البلايصه الصغيرة. المهم فيه هاد الجهة وهادي، وعاد باش هاد الوسطانيه فيها حتى هي السلسلة نحلوها، بغيت ديروا فيها حتى هي شي حاجة بحال هكا. شتي ها هي كتشوفوا فيه هذا ب20 درهم باش شريناه. حتى هو المنظر زوين ديالو حتى هو الشكل 20 درهم. وهاد المنديلات ديال فيهم ريحه زوينة، هاد الشكل هذا ريحته زوينة. شرينا واحد ولاني ما عجبناش ريحته، ولاني هذا ريحته كتبقى زوينة. هذا ب6 دراهم شريناه، فيه أربعة نشوف فيه 64 منديله. ها هو زوين هدايا ورخيص. وهذا المرطب راه زوين، هذا مرطب البشرة زوين، هذا مجربينو زوين. زعما هذا راه غير ما تديروش غير في وسط، ما ديروش في الشمس وهذه، ديروا غير بالليل وتغسلوه الصباح. الصابون راه زوين البشرة. ها هو الشكل ديالو زوين، وفيه واحد الريحة طيبة زوينة. نتوما شتي اللون ديالو، لونو ماشي بيض، لونو هكايا لونو موف بحال اللون هذا. ها هو 15 درهم هذا باش شريناه. وعندنا هاد سميتها كتغطي العيوب تحت العين، هذه ب20 درهم. كاينه تاع 5 درهم ولاني ماشي صحية، هذه ب20 درهم ولاني زوينة. هذه ماركة زوينة. هانتوما هي كدار تحت العينين، هذيك الزروبيه كتكون تحت العينين كيدار فيه هذا، كيدار فيها راه كتغطي العيوب وما كتخليش كاع ديك الزروبيه تبان. وعندنا هاد الطبيسيل عجبني، وكاينين شكيلات، كاينين هذوك شكيلات مستطيلين، وكاينين هاد المربعين هكايا. هذا ها هو الشكل ديالو زوين، هذا شريتو 30 درهم حتى هوايا، 30 درهم وزوين وكبير. هذا كيجيو فيه بزاف، كيجيو فيه دوك المسطيلات المربعين، كيجي فيه اي حاجة كتجي فيه. هذا زوين عجبني. وغندوزو لهاد الشيء ما تحقروش، هذا الشيء ديال الجوطيه، داك الشيء قديم ما تحقروش، حيت الطبيصلات واخا تبغيهم في جديد ما تلقاوش بحال هاد الشكل. هادو راه قدام بزاف قدام، شتيهم الشكل ديالهم عجبوني وشريتهم. هادو كاملين شريتهم، هادو كاملين شريتهم. 15 درهم. هذا وهذا التشكيلات جوج هادو ب10 دراهم، وهذا تا هو ب5 دراهم. تا هو شريتو زوين التشكيل، عجبني فيه بحال الشكل المنمر هكايا زوين. بحال هذا راه تلقاوه في الجديد، تقدروا تلقاوه قد هذا القد في الجديد ب10 دراهم، انا شريته ب5 دراهم. وهادو تا هما اي حاجة الواحد ياخذها راه ما كيندمش عليها. وشرينا هاد الفازلين ب5 دراهم، حتى هي زوينة هادي، ديروا اللي يديكم ورطيب حتى هي، غير هي حتى هي ما كتبغيش ديروا وتمشيو للشمس ولا شي حاجة، ديروها نتوما في الدار ولا ديروها بالليل حتى هي زوينة. ملي تساليو الشقا داكشي ديروها بالليل صافي وزوينه هادي ما تندموش عليها والله حتى زوينة هادي، ديما هي اللي كنشري. وهاد شرينا هاد الشطيطيبه حاشاكم، شطابه زوينة هاد الشكل، بحال هاد الشكل رطب، حيت الاخرى كنشريوها حرشه كتبقى تشطب حتى كتحراش واحد الماركة كاينه. هادي شريناها زوينة هاد الماركة، هادي شريناها ب6 دراهم، كاينين تاع 10 دراهم تاع 260، المهم كل وحده والثمن ديالها. هادشي اللي كاين. هادي عجبتني شريناها بهاد الثمن، راه ناضيه هادي حتى هي زوينة هاد الشكل. المهم هاد الشكل هادي كتشطب ديك الحرشه، كتكون حرشه راه تعرفوها، هاديك راه ما كتشطبش، هاديك بحال بغيت تحكوا بها ولا شي حاجة، هادي كتشطب وزوينه. وكاين هاد البزيطين شريناه حتى هو ب5 دراهم، ها هو هذا غير زيطين معايا، هادي تاع الصرياف ولا هادي تاع السوق ولا، اما الاخر تخرجوا به هذاك ديال الخرج، هذاك البزيطين شتي راه فرق كبير بين هذا وهذا. هذا ب20 درهم وهذا ب5 دراهم، راه فرق كبير. هذا الشكل ديالو راه عاطي منظر، وهذا ديال السوق بحال هكا كاين صافي، وهذا تخليوه للخرجه، حيت هذا فيه زعما علاش مزيان هذا الخرجه، حيت فيه بلاصة la carte وفيه بلاصة بزاف د الحوايج. هذا الشيء اللي كاين، قلت نشارك معكم هذا الشيء باش كل واحد ياخذ فكرة، اللي بغى يمشي يشري شي حاجة اقتصادية راه يشريها، اللي بغى يشري الغلا، المهم راه كلشي كاين في السوق. وهاد المعانات القدام هادو راه زوينين والله حتى كينفعوا، وكيكونوا من الحاجة الاولى كيكونوا زوينين، حيت بحال هادشي كما قلت لكم ما تبقاش تلقاو في الجديدة، كيكون في القديم. بحال هادو راه كانوا عندنا فاش كنا حنا صغار، كنا نعقلوا على الطبيصلات هادو اللي ندوزهم، راه غيكون عارف هاد الشكل. شريت هادو واحد المرة، شريت واحد الطبيصلات اخرين اما غنوريهم لكم حتى هما شريتهم ب10 دراهم بجوج، غنوريهم لكم من الجوطيه، وهما منين حتى هما عندي هادوك شريتهم، وكيليقوا بحال الشلاضه بحال عرفتيهم، راه تشوفوهم دابا تعقلوا عليهم وتعرفوهم. ها هما الطبيصلات اللي قلت لكم هادو، دوك الغارقين عرفتوهم، هادو قدام حتى ما بقاوش بحالهم في السوق قليل، شتي ما باش يبانوا لكم من التجرح ديالهم، وحيت قدام هادو حتى هما لقيتهم الجوطيه شريتهم. ها هما هي كاين هاد اللون وهاد اللون الخضر، هذا راه كانوا الناس اللي كانوا كيشريو هادشي راه غيعرفوهم، دوك الناس الاولين القدام كانوا يشريوهم هادو غارقين، يديروا فيهم شلاضه، يديروا فيهم اي حاجة، هادو زوينين عجبوني وشريتهم، حيت داكشي القديم والله حتى كيعجبني زوين، كيبقى حاجة قديمة كتبقى ذكرى وزوينه، وكتفكرك كانت في دارنا وكانت عند جدودنا وداكشي، كتكون زوينة. شتي هما بجوج 10 دراهم حتى هما 5 دراهم الواحد، هما هي الشكل ديالهم. هادو شريتهم شحال هادي بوحدهم، وهادو شريناهم حتى هما مع هاد الشيء في الجوطيه، مع هاد التفصيل الجديد. هاد الشيء اللي كاين، هذا جديد وهادو قدام، وهادو حتى هما شريتهم شحال هادي حتى هما قدام. وعندنا هاد الزليفه تاي شريتها مع الطبيصلات، هاد الزليفه ها هي وعجبتني، والطبيصيل ديالها هادي مثلا تكبوا فيها زيت العود، بحال اللي ما عندوش ديك الطويجنات تكبوا فيها زيت العود بحال هكا، وتغطيوها هكا الطبيصيله بحال هاد الشكل. ها هو الطبيصيله فيه واحد الفريمه حتى هو هادشي قديم حتى هوايا شتي. المهم ديروا شي حاجة فيها هي بحال كان شي حاجة بغيت تغطيوها بها، زيتون اي حاجة وصافي، ولا بغيتو ديروها فيها شي حاجة بحال هكا. شي شوربة خفيفة والبغى يشربها شوية يديرها في هاد الزليفه، صافي يشرب قياسو. والمهم كتبقى زوين الشكل ديالها وصافي. هادشي اللي كاين، وهادشي القديم راه زوين، كيعطي منظر وكتبقاي كيرجع لك ديك الذكرى اللي كنتي كتشوفي المعاناة القدام في ديك الوقت. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم حتى هو. المهم نسيت ما شاركتش معكم واحد هذاك واحد الفيليل، الشكل ديالو حتى هو هي زوين. ها نتوما هي ديال الشعر، هذا فيليل ديال الشعر زوين، كاينين شكيلات بزاف. هذا عجبني هذا الشكل حيت ما عمرني شفتو بزاف عند شي واحد، قليل. ها هو هي الشي ديال الشعر عادي، ها هو هي شي شكل ديالو، هذا ب5 دراهم شريناه حتى هو هي. ايوا هذا ما كان. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وشاركوا مع اصحابكم وحبابكم باش كلشي يستافد، ودعمونا في هاد القنوات الصغار، طلعوهم راه بكم غادي يزيدوا لقدام، بكم غادي يرجعوا كيم اللور. هادشي اللي كاين. وشكرا كاع اللي تفرج الفيديو من الاول حتى الاخر، كنشكرو كنقول الله يرحم ليه الوالدين ويخلي ليه صحيحته.